عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وهذا الفيديو يلقاكم على خير. غندير لكم واحد ميني طارت ان شاء الله، هما زوينين كيجيو غير بالبسكوي. هانتوما غير البسكوي كطحنوه. عندنا واحد 200 غرام ديال البسكوي هانتوما، وعندنا واحد 50 غرام ديال الزبده وبيضه واحده. هادشي باش كيتصاوب هذا البسكوي. وكنديرو في هاد الميني طارت هادو، شفتوهم هاد الميني طارت، وانتم غتبعوا معايا تشوفوا حتى الاخر كيفاش غيجيو. المهم كنخلطوا هاد 50 غرام ديال الزبده مع هاد البسكوي. تكون الزبده تكون دايبه حسن. درنا داك الزبيده، دابا غنديرو ديك البيضه وغنجمعوها بها. ومن بعد غادي نديروهم في هذيك لي ميني طارت وندخلوهم الفران 11 دقائق، غيتحمروا شويه ويشدوا في راسهم. صافي نخرجوهم وغنديروا فيهم لا كريم. صافي هذا هو الخليط ديالنا. نتوما ساهل. انا عندي واحد البسكوي اللي هو قدام ما بغا ياكلو حتى حد، قلت اش غندير اجي ندير لهم ميني طارت غياكلوهم وغيعجبهم. هانتوما العجين ديالو هو هذا، شفتوه؟ صافي دابا ان شاء الله غادي نديرو في هاد ميني طارت هادو، كنديروا ليهم بحال هكا. كتقادوهم ديروا ليهم بحال هكا وديرهم في اللاطه وتدخلهم في الفران. هانتوما بحال هكا. بحال هكا كنبقاو على هذا الحال حتى نكملوا كلشي. هانتوما حبيباتي درتهم في هاد لي مول ديالهم، كيجيو على هذا الشكل. نتوما اختاروا لي مول اللي عندكم. بحال هكا ودخلوهم في الفران يطيبوا على درجه الحراره 200 واحد المده 5 دقائق. بركه عليهم لانهم ديجا طيبين. هانتوما انا صورتهم. نطيبهم ونتلاقى انا وياكم البنات. هانتوما هذه هي الكريمه باش غنعمر هاد لي طارت الميني طارت. غادي درت الشوكولا لا غاناج ديال الشوكولا، هذه راه من البارح مصوباه. دابا غادي نمونطيه. راه عندي في القناه الا بغيتي تمشيو راه كاينه غاناش شوكولا بلون عندي في القناه، دخلوا شوفوها. انا دابا غنبدا نمونطي. غادي نمونطي غير بشويه بشويه لان درت بزاف، درت كيلو. لانني غندير واحد الحلوه د عيد الميلاد. ها هي موجده، شوفوا موجده حلوه عيد الميلاد من غير هاد لي ميني طارت اللي غنصوب. غادي نخدموا دابا الباتور. هانتوما حبيباتي لي طارت ديالنا ها هما طابو. شفتوا كي جاو؟ هانتو
هادو الصغيورين. دابا ان شاء الله غادي نعمروهم. جبت هذيك غاناج دي شوكولا ولونته بالخضر. هنا درت ليه اللون الاخضر اللي غنديرو بالوريقات بحال الوريقات ديال الورد. وجبت ليه فخوي. هنايا عندي غير لي فخوي كونجيلي، جبتهم ودرتهم على هذه الطريقه. نتوما شوفوا شحال رائعين جاو. هاد الميني طارت بالشوكولا غاناج دي شوكولا مونتي. الفيديو راه عندكم ديال لاغاناج الا بغيتي تعرفوا كيفاش استعملت الغاناج راه عندي في القناه. قلبوا على غاناج دي شوكولا بلون. درت هاد الليمون حتى هو، القشور ديال الليمون والحامض عسلتهم، هما اللي غنديرهم ديكوراسيون هنايا. المهم تبعوا معايا وشوفوني كيفاش غندير ان شاء الله. هانتوما دابا ان شاء الله غادي نعمروا هاد لي طارت بهاد الشوكولا. شفتوا غادي نديروا فيها واحد الحبيبه ديال هاد لي فخوي روج. صافي ساهله باش تزوقوهم. كديروا لهم كما بغيتوا، كيجيو على هاد الشكل رائع. نتوما لي فخوي اللي عندكم ديروه. تقدروا ديروه بالكريم باتيسري، تقدروا ديروه باي كريم. فهمتوني؟ هنا غنعمر الشوكولا ديالي. نديرو غريدات. هانتوما تحت وريدات بحال هكا عاديين. ونديرو ديك الوريقه بهذا اللون الاخضر. هانتوما شوفوا كي جات رائعه، منظر زوين. صافي وكنبقاو نديرو كل حاجه اللي بغيناها تنديروها. الديكور على حسب داكشي اللي بغيتو. تقدروا ديروا فريز ها هي، وديروا معاها واحد القشور د الليمون حامض ولا ليمون داكشي اللي بغيتو. هانتوما كتجي رائعه بحال هاد اللوينات. وكنبقاو تنتبعوا ان شاء الله. وغادي ندير واحد البلاطو ونقادوه. البنات هادو هما الميني طارت لي صوت. شوفوا كي جاو زوينين ورائعين. حاولوا تجربوهم، راه ساهلين بدون عجين. غير شفتوا البسكويت كيفاش درت ليه، طحنته وصوبته. هانتوما شوفوا هاد التشكيلات. نتوما كيبقى الذوق على التزيين كيبقى على حسابكم نتوما. حاولوا تبدعوا فيهم. المهم انا هادشي اللي عطاني الله. نتوما حاولوا تبدعوا. كاين بزاف الطرق. الا بغيتو ديروا كريم باتيسري حتى هي ديروها. اي حاجه بغيتو ديروا الشوكولات نوتيلا ديروها. انا درت هاد الغاناج. شوفوا كي جا. نتمنى يعجبكم البنات. وإلا عجبكم لايكيو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده فضلا ليس امرا. والى اللقاء الى الفيديو القادم ان شاء الله. البنات رانا شفت الفيديو بان ليا بحال ما وريتكمش، يدي ما بانتش. انا غادي نوريكم كيفاش عمرتهم. هاد الصغيورين درت بحال هكا وريدات. كنتمنى تكونوا شفتوني هاد الخطره لان في الفيديو باين ما بيناش يديا. هانتوما كنديروا عوريدات بحال هكا وكنديروا ديك الوريقه بحال هكا. هانتوما كنتمنى تكونوا شفتوني.
كتجي بحال هكا زوينه. هذه هي الحليوه ديالنا.